بعد ما درسنا النورمال والابنورمال هارت ساوندز ودرسنا الانواع المختلفه من السيستوليك مامرز اللي بتسمع في كل الاوسكالتاتوري ارياز، هنركز دلوقتي على الدايستولي ونحاول نتعرف على انواع الدايستوليك مامرز المختلفه. تاني لما نيجي نسمع الدايستولي نشيل من بالنا السيستولي خالص ونركز على المسافة ما بين السكند ساوند والفيرست ساوند اللي بعديه، يعني البيريود اللي بعد نزول الابيكس بيت أو نزول الكاروتيد بالس، ونحاول نعرف إذا كانت البيريود دي فاضية خالص أو فيها مامر. بعد كده لازم نحدد الإكزاكت تايمينج بتاعة المامر في الدايستولي، وده بنعرفه عن طريق الريليشن ما بين المامر وما بين الهارت ساوندز. يعني نسأل نفسنا أولا، هل المامر دي بعد السكند ساوند مباشرة ولازقة فيه؟ في الحالة دي تبقى early diastolic murmur. ثانيا، أو هل هي في وسط الدياستولي بين السكند ساوند والفيرست ساوند بتاع البيت التالية؟ وفي الحالة دي تبقى mid diastolic. ثالثا، أو هل هي في آخر الدياستولي ولازقة في الفيرست ساوند بتاع البيت التالية، يعني تبقى بري سيستوليك. تاني حاجة لازم نحددها هي الكاركتر والبيتش بتاع المامر، يعني هل هي هاي بيتشد أو لو بيتشد أو رامبلينج أو فيها ميوزيكال كاركتر. أخيرا لازم نحدد البوينت أوف ماكسيمال انتنسيتي والدايركشن أوف سيلكتيف بروباجيشن بتاع الدايستوليك مامر بنفس الطريقة اللي عملناها مع السيستوليك مامرز. لاحظوا انه عشان نسمع الحاجات دي كويس لازم نسمع بوث with the cone والديافرام، ولما نكون بنستخدم الكون نحطه من غير اي ضغط بحيث يا دوبك يلامس الجلد. هنشوف دلوقتي الديفرنشال دايجنوزز بتاع الدايستوليك مامرز في الاوسكالتاتوري ارياز المختلفه. نبتدي بالايبكس او الميترال اريا. كل انواع الدايستوليك مامرز ممكن تتسمع على الايبكس. اولا early diastolic murmur، ودي بتكون propagated من الايورتيك اريا. البوينت اوف ماكسيمم انتنسيتي بتاعتها بتكون على الفيرست او السكند ايورتيك ارياز، ودي هندرسها فيما بعد لما نيجي للارياز دي. ثانيا الميد دايستوليك والبري سيستوليك مامرز، ودول الاثنين البوينت اوف ماكسيمم انتنسيتي بتاعتهم بتكون الايبكس. الميد دايستوليك مامر بتتسمع بعد السكند ساوند بشويه، دي نقطه اساسيه. المامر مش لازقه في السكند ساوند لكن مفصوله عنه بمسافه. نسمع كده ولاحظوا ان الميد دايستوليك مامر الاول بتبقى باينه لكن بتختفي اول ما بضغط بالكون على الجلد، وما بسمعش بعد كده غير الفيرست ساوند والسكند ساوند والاوبننج سناب بس. لاحظوا ان الميد دايستوليك مامر دائما of low pitch، وعشان كده بيسموها رامبلينج، يعني كده درر. نسمع مثال تاني ونركز الدور ده على البيتش بتاع المامر. المريض ده عنده شوية ساينس تاكيكارديا. الميد دايستوليك مامر دي على الايبكس اسبابها ايه؟ سبب وحيد، mitral stenosis، سواء كان اورجانيك يعني due to narrowing of the valve او relative due to increased blood flow across a normal valve.
في حالات الأورجانيك ماترال ستينوزيس لما تبقى تيبيكال بيبقى في كذا اوسكالتاتوري فايند. أولا accentuated first sound، ثانيا opening snap، ودول اتنين احنا سمعناهم قبل كده. ثالثا الميد دايستوليك مامر. رابعا كل ما الاورجانيك ماترال ستينوزيس بيكون مور تايت، كل ما الميد دايستوليك مامر تطول وتطول لغايه ما تملى كل الدايستلي وتحصل الفيرست ساوند. لكن عشان الاتريال كونتراكشن بيحصل قبل الفيرست هارت ساوند وبيدفع مور بلاد اكروس ذا ماترال فالف، المامر بتبقى اكسنتويتد في الوقت ده، يعني بيكون في بري سيستوليك اكسنتويشن. دلوقتي هنسمع حاله ماترال ستينوزس والمريض نايم على ظهره، هنسمع الميد دايستوليك مامر. بعد كده لما يلف وينام على جنبه الشمال المامر هتطول وتطول لغايه ما تملى الدايستلي ويبقى لها بري سيستوليك اكسنتويشن. ساعات الماترال ستينوزيس بيبريزنت ببري سيستوليك مارمر بس زي المثال اللي جاي، وهنا برضو الأول والمريض نايم على ظهره مسموع بس الفيرست والسكند هارت ساوندز ومعاهم اوبننج سناب، ولما ينام على الجنب الشمال البري سيستوليك مامر تظهر. زي ما قلنا البري سيستوليك اكسنتويشن معتمد على الاتريال كونتراكشن، وفي حالات الاتريال فابريليشن مفيش افكتيف اتريال كونتراكشن فمفيش بري سيستوليك اكسنتويشن ومش هيكون فيه غير ميد دايستوليك مامر. تعالوا نسمع سوا حالة ماترال ستينوزيس مع اتريال فابريليشن. لاحظوا ان الريزم is totally irregular، وان مفيش بري سيستوليك مامر، وان الميد دايستوليك مامر بيختلف طولها من بيت للتاني. أخيرا هنسمع حالة فيها كل الأوسكالتاتوري فايندنجز بتاعت الماترال ستينوزيس بتظهر خطوة خطوة. أولا والمريض نايم على ظهره هنسمع الساوندز بس والفيرست ساوند اكسنتويتد، وأثناء ما هو بيلف ببطء شديد عشان ينام على الجنب الشمال هتظهر الأوبننج سناب ثم الميد دايستوليك مامر ثم البري سيستوليك اكسنتويشن. كمان زيادة في التأكيد هنسمع حالة تانية فيها كل الفايندنجز دي بس بالسرعة البطيئة كما لو كانت الهارت ريت 15 في الدقيقة، وبعدين هتزيد بالتدريج.
كل ده عن الأورجانيك ماترال ستينوزس. نيجي للريلاتيف أو الفانكشنال ماترال ستينوزس اللي بيحصل لما يكون الفلو of blood across the normal mitral valve زيادة عن المعتاد، زي حالات الماترال انكومبتنس وحالات الفنتريكولار سيبتال ديفكت والبيتن داكتس ارتريوزس اللي فيهم ليفت تو رايت شنت. كمان فانكشنال ماترال ستينوزس ممكن يحصل في حالات الايورتيك انكومبتنس والميد دايستوليك مامر. في الحالات دي بيسموها اوستن فلينت مامر نسبة إلى أول واحد وصفها. في كل حالات الريلاتيف اور فانكشنال ماترال ستينوزس الفيرست هارت ساوند بيكون نورمال ومفيش طبعا اوبننج سناب، لكن ممكن يكون في ثيرد هارت ساوند بيتسمع قبل الميد دايستوليك مامر مباشرة. تعالوا نسمع حالة ماترال انكومبتنس فيها بانسيستوليك مامر، وكمان في الدايستلي في ثيرد هارت ساوند وميد دايستوليك مامر. عشان نميز الاوسكالتاتوري فايندنجز دي هنسمعها خطوة خطوة. أولا هنسمع الهارت ساوندز لوحدهم، وبعدين معاهم البانسيستوليك مامر بتاعة الماترال انكومبتنس، وبعد ما نسمعهم ركزوا على الدايستلي. الأول هتلقوه فاضي، وبعدين هيظهر الثيرد هارت ساوند، وأخيرا هتبان الميد دايستوليك مامر. نتنقل بقى للدايستوليك مامرز اللي ممكن نسمعهم على البيز اوف ذا هارت، يعني على الايورتيك اريا والبالمونري اريا والسكند ايورتيك اريا اللي هي الثيرد انتركوستال سبيس تو ذا ليفت اوف ذا ستينم. المامرز دي كلها لازم تتسمع بالدايفرام. هنا الدايستوليك مامرز مختلفة خالص عن الميد دايستوليك والبريسيستوليك مامرز اللي سمعناهم قبل كده في التايمينج وفي البيتش. فهم أولا early diastolic، يعني immediately بعد السكند ساوند، بحيث لا توجد أي مسافة ما بين المامر وما بين السكند ساوند. ثانيا very high pitched. ثالثا بتبتدي عالية نسبيا الأول وتقل بالتدريج، يعني دي كريشندو. نسمع مثال كده. اوعوا تتلخبطوا في التايمينج. المامرز دي ار دايستوليك، يعني بتتسمع والايبكس نازله او والكاروتيد بالس نازل. الايرلي دايستوليك مامرز لما تتسمع على الايورتيك اريا بيكون سببها الوحيد ايورتيك انكومبتنس، اللي هو برضو اسمه ايورتيك ريجرجيتيشن او ايورتيك انسفيشنسي. كل دي مترادفات ايا كان سببه. لما بتتسمع على البالمونري اريا وعلى السكند ايورتيك اريا ممكن يكون سببها pulmonary incompetence، لكن برضو في الغالب بتكون propagated من الايورتيك اريا ويكون سببها aortic regurgitation او aortic incompetence. والتفرقه ما بين السببين دول البالمونري والاورتيك بتكون بالبريفرال ساينز، يعني peripheral signs of aortic regurgitation او signs of pulmonary hypertension. نسمع مثال تاني لأيورتيك ريجرجيتيشن سببه سيفلس، وعشان كده السكند ساوند فيه له رنة شوية. بعد ما سمعنا السيستوليك مامرز لوحدهم
والدايستوليك ميرمرز لوحدهم. تعالوا نسمع بقى combinations من دول ودول مع بعض. على الماترال اريا ممكن يكون في ماترال انكومبتنس مع ماترال ستينوز. في حالات الكومبايند ماترال ستينوز اند انكومبتنس اللي احنا بنقول عليها دبل ماترال، في كذا فاكتور بيأثروا على الانتنسيتي اوف ذا فيرست هارت ساوند. الستينوزس بيزود الفيرست ساوند، يعني بيعمل اكسنتويتد فيرست ساوند. والريجرجيتيشن او الانكومبتنس بيقلل الفيرست ساوند، يعني بيعمل مافل فيرست ساوند. كمان calcification of the mitral valve بيخلي الفيرست ساوند ويك، بصرف النظر عما اذا كان الاوريجينال ليجن كان ستينوزس او ريجرجيتيشن. في حالات الكومبايند ليجنز اذا الانتنسيتي بتاعت الفيرست ساوند بتكون هي محصله العوامل دي كلها، فممكن يكون اعلى او اوطى من الطبيعي. تعالوا نسمع اولا حاله ماترال ستينوزس بس تانية. سمعتوا ايه؟ المفروض ان كل واحد recognized accentuated first sound ثم second sound ثم opening snap ثم mid diastolic murmur with a pre-systolic accentuation. بعد كده نسمع حالة mitral incompetence تانية. سمعتوا ايه؟ muffled first sound ثم pansystolic murmur ثم second sound ثم a third hard sound. أخيرا نسمع حالة فيها combination من mitral stenosis و mitral incompetence. سمعتوا ايه؟ كان في accentuated first sound ثم pansystolic murmur ثم second sound ثم opening snap ثم mid diastolic murmur. رجعوا الشريط واسمعوا دي كذا مرة. دلوقتي بقى نصعبها شوية. الحالة اللي جاية برضو double mitral lesion إنما فيها كمان atrial fibrillation وفيها loud first sound و pansystolic murmur و opening snap إنما الريزم is totally irregular. بعد كده نسمع حالة تانية double mitral lesion فيها dominant mitral incompetence وcalcification of the mitral valve، فالفيرست ساوند ضعيف ومفيش opening snap وبس مسموع pansystolic murmur وميد diastolic murmur. الكومبانيشن الثاني اللي علينا ان احنا نعرفه هي حالات الايورتيك ستينوزيس اند انكومبتنس دبل ايورتيك، وده بيتسمع احسن ما يمكن في الفيرست او السكند ايورتيك ارياس، وبيكون في ايجكشن سيستوليك مامر بتاعه الايورتيك ستينوزيس مع ايرلي دايستوليك مامر بتاعه الايورتيك انكومبتنس او ريجرجيتيشن. لاحظوا ان اللي بيقرر اي ليجن هو المور دوميننت الاستينوزيس او الانكومبتنس هي البريفرال ساينز بتاعه الليجن مش الاوسكالتاتوري فايندنجز. لكن على العموم كل ما طالت الايجكشن سيستوليك ميرمر كل ما دلت على ان الايورتيك ستينوزيس is more severe.
تعالوا نسمع أولا حالة aortic stenosis بس فيها ejection systolic murmur. وبعدين نسمع حالة aortic regurgitation فيها early diastolic murmur. دلوقتي نسمع combined aortic stenosis and incompetence فيها both ejection systolic early diastolic murmurs. في كتير من الأحوال الايرلي دايستوليك مامر بتكون اصعب في السماع من الايجكشن سيستوليك، عاوزه تركيز جامد. وفي الاحوال اللي زي دي الواحد بيلجأ لوسائل اضافيه عشان يخلي المامر تبان احسن، وهي انه يخلي المريض يقعد ويميل لقدام وبعدين يطلع نفسه على الاخر عشان يقرب الهارت من التشيست وول. نسمع المثال الجاي اللي فيه الايرلي دايستوليك مامر فينتر عن اللي فات. لما يحصل كالسيفيكيشن في الايورتيك فالف السكند ساوند بيبقى ضعيف والمامز بتتسمع من غير تقريبا ساوندز زي الحالة اللي جاية. لازم نفرق بين الحالات اللي فيها aortic stenosis و aortic incompetence double aortic يعني مدية ejection systolic murmur و early diastolic murmur، وبين الحالات اللي فيها patent ductus arteriosus أو venous hum اللي فيها continuous murmur. وده خصوصا ما إذا كانت الميرمرز بتاعة الايورتيك stenosis and incompetence طويلة ومالية الكاردياك سايكل بحيث إنه يقال لها to and fro murmur. والفرق هو ان الكونتينوس مامر مش تو مامرز، واحده في السيستلي والثانيه في الدياسلي، لكن دي مامر واحده مستمره على مدار الكاردياك سايكل، بتزيد لماكسيمم انتنسيتي عند السكند ساوند وتقل المينيمم انتنسيتي عند الفيرست ساوند، وصوتها زي صوت مكنه وعشان كده بيسموها ماشينري مامر. نسمعها كده. ونقارن بينها وبين التو اند فرو مامز بتاعة الدبل ايورتيك ليجن في الحالة الثانية اللي جاية. نعمل بقى اختبار ونشوف إذا كنا هنعرف إذا كانت الحالة اللي جاية دي تو اند فرو مامر ولا كونتينوس مامر، يعني دبل ايورتيك ولا بيتنت داكتس. عرفناها؟ دي كانت combined aortic stenosis and aortic incompetence عاملة to and fro murmur. سبب تاني للcontinuous murmurs هو الفينوس هام اللي بتتسمع على الرقبة. هنسمع مثال.
دي كاركترايز بانها اولا ما بتتسمعش الا على الرقبه، وثانيا نقدر نوقفها ونضيعها خالص باننا نضغط على الروت اوف ذا نيك with one finger. ميرمر تانية مماثله لها هي المامري سفل، ودي نتيجة الارتيريو فينوس شانتنج في البريس لما يكونوا لاكتيتنج، ودي بتتسمع طبعا على البريست في الفيميلز. نعمل بقى مراجعة عامة. هنسمع حالات متتالية على انها اختبارات، وبعد كده هنقول الحل، وكل واحد يكتب الاوسكالتاتوري فايندينجز بالتفصيل، مش بس يكتفي بانه يسجل الدايجنوز. حالة 1 مسموعة على الابيكس بواسطة الكون بتاع السماعة. حالة 2 مسموعة على الابيكس بواسطة الديافرام. حالة 3 مسموعة على البالمونري اريا بالديافرام. حالة 4 مسموعة على الابيكس بالكون. حالة 5 على الابيكس بالديافرام. حالة 6 على الترايكاسبيد اريا بالديافرام. حالة 7 على الفيرست ايورتيك اريا بالديافرام. حالة 8 على الماترال اريا بالكون. حالة 9 على الماترال اريا برضو بالكون. حالة 10 على السكند ايورتيك اريا بالديافرام. نقول الحل بقى. حالة 1 كانت فورس هارت ساوند. حالة 2 كان ميد سيستوليك كليك في ماترال فالف برولابس. حالة 3 كان فيكسد وايد سبيتنج سكند ساوند في حالة اتريال سيبتال ديفكت. 4 كان جالوب ريزم في حالة ليفت فنتريكولار فيلير. 5 كان بان سيستوليك ميرمر في حالة ماترال انكومبتنس. 6 كانت ميوزيكال فانكشنال سيستوليك ميرمر. 7 كان ايورتيك ستينوزيس عامل ايجكشن كليك وايجكشن سيستوليك ميرمر. 8 كانت حالة ماترال ستينوزيس واترال فيبريليشن. 9 كانت حالة combined mitral stenosis وmitral incompetence فيها pansystolic murmur وميد diastolic murmur. و10 كانت حالة combined aortic stenosis وaortic incompetence فيها ejection systolic murmur و early diastolic murmur.